السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلون الشباب؟ ان شاء الله يا رب تكونون بخير. وياكم كرار حازم من قناة مستر جوكر على اليوتيوب. رجعت لكم بفيديو جديد من سلسلة شروحات التليجرام. اصدقاء، بهذا الفيديو راح استعرض لكم تطبيق جوكر جرام. هذا التطبيق انا سابقا نشرت لكم عدة صور له، نشرتهم بقناتي على التليجرام وبينت لكم انه التطبيق بمراحله الاخيرة. حاليا التطبيق كمل باصداره الاول اصدقائي، وعن قريب جدا راح يتم رفعه داخل منصة سوق بلاي، هو والتطبيقات اللي انا سويتها سابقا. ما أطول عليكم أكثر بهاي المقدمة، راح أشرح لكم التفاصيل مال هذا التطبيق. اسم التطبيق جوكر جرام. هذا التطبيق أنا سويته. هنا عندنا القائمة الجانبية مال التطبيق. ببساطة بمجرد تدخل على التطبيق راح تكون الواجهة مالته بهذا الشكل. منها القائمة الجانبية بسيطة وما بها أي شيء. أول خيار هي المعلومات والتفاصيل، والباقي التفاصيل. الثاني هي المواقع الخاصة بي والقنوات مالتي على اليوتيوب والتليجرام، وزر اتصل بنا وشارك التطبيق. بالنسبة للمعلومات والتفاصيل أصدقاء، عند الضغط عليها راح يحولنا على هذه الصفحة. هنا ضايف بها أنا عدة معلومات وبعض الأسئلة والأجوبة حول هذا التطبيق وحول المميزات والتفاصيل المختلفة. تمام أصدقائي. وكذلك ضايف بها هنا السياسة مال الخصوصية مال هذا التطبيق، سياسة الاستخدام، سياسة الخصوصية أصدقائي موجودة داخل هذه الصفحة. التطبيق كلش سهل أصدقاء وبسيط، وواجهته كذلك كلش بسيطة، تقدرون تستخدمونه بكل بساطة. طبعا التطبيق ممكن انه يشتغل على جميع الأجهزة الخاصة بنظام الأندرويد، غير متاح لنظام الاي او اس أصدقائي. تمام. أول خيار هو الصورة هنا الترحيبية مال مستر جوكر. هاي الصورة لما تضغطون عليها راح يحولكم للفيديو اللي هذا الشرح اللي قاعد أشرحه أنا حاليا. راح أضيفه انه الشخص لما يضغط على هذه الصورة راح يحوله لهذا الشرح اللي قاعد أشرحه أنا حاليا وسجله بهذا الفيديو. هنا الترحيبية، وهنا يقول لك صفحة الإعلانات. صفحة الإعلانات هنا مستقبلا انه من الممكن أضيف بها إعلانات مدفوعة، ومن الممكن أضيف بها إعلانات مجانية أدعم بها، أسوي بها سلسلة من الدعم المجاني للقنوات والحسابات داخل منصة تليجرام. كلها راح تكون بهذه الصفحة. هنا أنا حايف بها التطبيقات اللي سويتها أنا سابقا أصدقاء، وصنعتها ونشرتها لكم داخل قناتي على التليجرام، ضفتهن داخل هذا التطبيق. طبعا جميع هاي التطبيقات بالأيام اللي جاية راح يتم رفعها على سوق بلاي. هنا أصدقائي إذا ننزل للأسفل بعد راح نلقى نسخ تليجرام معدلة وزيادة المشتركين. بالنسبة لنسخ تليجرام المعدلة أصدقائي، ضفت هنا أكثر من 15 نسخة تليجرام معدلة بها مميزات كلش حلوة أصدقائي. جميع نسخ تليجرام المعدلة تم إضافتها داخل هذه الصفحة. إذا رجعنا هنا نروح على زيادة المشتركين. هنا هذا الصفحة خاصة بطرق زيادة المشتركين، خاصة بالمجموعات وكذلك الخاصة بالقنوات أصدقائي. وهنا ضايف لكم كذلك بوتات للتمويل ورشق الأعضاء، وهنا كذلك تطبيقات مع زيادة المتابعين، وهنا ضايف لكم 12 نصيحة على مود تزيدون بها متابعين مع القنوات الخاصة بكم. طبعا التطبيق هذا بحالة تطوير مستمرة، وراح يتم إضافة طرق أكثر وأكثر لهذه الأوامر، وراح يتم إضافة كذلك بعض التفاصيل الجديدة داخل هذه الأوامر كذلك أصدقائي. بالنسبة لهذه الصفحة هي صفحة القنوات، بوتات ومجموعات التليجرام. هذه الصفحة أصدقائي قاعد أضيف بها مجموعة من القوائم مال البوتات وكذلك مال القنوات مثل ما قاعد تلاحظون، وكذلك بالنسبة للمجموعات هنا ضايف بها مجموعات الدعم التطوعي الخاصة بنا احنا، وكذلك هنا مجموعات داعمة للتليجرام. تمام أصدقائي. هنا أنا ضايف كذلك تطبيق دليل التليجرام، لأنه أنا هنا ما ضايف تفاصيل أكثر أو بوتات أو قنوات أكثر، لذلك أنا سويت سابقا تطبيق دليل التليجرام ضايف بي مجموعة كلش كبيرة من البوتات والقنوات. لذلك تقدرون تضغطون على هذا الزر هنا أصدقائي باللون الأحمر، راح يحولكم لتحميل تطبيق دليل التليجرام. هنا شنو هي الفئات الموجودة داخل تطبيق دليل التليجرام اللي ذكرته لكم هنا. الفئات الموجودة أصدقائي هواي فئات موجودة. بالنسبة للبوتات هاي بيها تقريبا ما يقارب 11 فئة، 11 صنف داخل هذا التطبيق. واما بالنسبة للقنوات ما يقارب ال 13 صنف أصدقائي موجود داخل التطبيق طبعا، وهاي الأعداد بزيادة مستمرة. نروح للصفحة اللي بعدها هي طرق ومشاكل وحلول. أصدقائي هذه الصفحة أنا هنا ضايف بيها الشروحات اللي قاعد أنزلها أنا بقناتي على اليوتيوب، قاعد أضيفها هنا داخل هذا التطبيق. هنا أصدقائي مثل ما قاعد تلاحظون حاليا ضايف أنا ما يقارب ال 25 شرح أو حل أو طرق للمشاكل. تمام أصدقائي. وضايف الحلول مالتهن كلهن هنا. طبعا هاي القائمة قاعد أحدث بيها بعدني ما كاملة 100%، لكن حبيت أسوي الشرح قبل ما تكمل. تمام. هنا تقدرون تستخدمون، هنا إذا قاعد تلاحظون هذه الكتابة باللون الأحمر كاتب لك أنا قم باستعمال البحث أعلى الصفحة للبحث عن المشكلة التي لديك. تمام. بالبحث هنا أصدقائي او اي بحث موجود داخل التطبيق لا تكتبون كلام كله، يعني لا تكتبون جملة طويلة. مثلا انت تبحث مثلا على سبيل المثال ارقام وهمية، بمجرد اكتب ارقام وهمية.
تمام. او مثلا انت تبحث عن مشاكل مثلا مثلا انترنت مجاني، نكتب مثلا مجاني فقط كلمة مجاني، نبحث ما موجود. ليش ما موجود؟ لان انا ما ضايف كلمة مجاني. طيب فهنا البحث أصدقائي لما تريد تبحث لا تكتب الجملة كاملة. طيب شلون نبحث أكرر؟ احنا على سبيل المثال هنا نروح على هذا الشرح مثلا حل مشكلة محاولات كثيرة خاطئة، تمام؟ ما نجي نكتب هنا مثلا حل مشكلة محاولات كثيرة خاطئة وهذا الكلام. كل اللي عليك فعلا انه أصدقائي تكتب هنا مثلا مشاكل، تمام؟ تبحث راح يطلع لك هنا الشروحات اللي انا ضايفها داخل التطبيق اللي تحتوي على كلمة مشاكل، تمام. اذا قاعد تلاحظون هنا الشرح الاول كيفية معالجة مشاكل اللي انا بحثت عنها، الشرح الثاني حل جميع مشاكل اللي انا باحث عنها، تمام. مثلا بدل مشاكل نكتب مثلا محاولات، تمام. هذه الكلمة راح يطلع لك هذه المشكلة، حل مشكلة محاولات، تمام، كثيرة خاطئة. وبهذه الطريقة أصدقائي تقدرون تستخدمون علامة البحث الموجودة داخل التطبيق، تمام. بالنسبة لبعدها أصدقائي قنوات تليجرام تابعة لنا اللي هي قناة ثيمات تليجرام وجهات الاتصال. هاي قنوات احنا سويناها سابقا داخل منصة التليجرام، تقدرون تنضمون بهاي القنوات في حال شفتوا تردون جهات اتصال جديدة تضيفوها داخل جهات اتصالكم بالتليجرام، أو في حال ردتوا ثيمات تستخدموها داخل منصة التليجرام أو حسابكم على التليجرام. بالنسبة للقائمة أو الصفحة اللي بعدها أصدقائي هي إنشاء بوتات التليجرام. هذه الصفحة مختصة بإنشاء بوتات مختلفة داخل منصة التليجرام. هذا هنا إنشاء بوت أزرار وتعديله باستخدام ماني بوت، هنا البوتات المستخدمة بهذا الشرح. كذلك إنشاء بوت تواصل المحظورين، وإنشاء أي بوت تريده بالتليجرام. طبعا هاي القائمة تحديث مستمر لأن قلت لكم التطبيق بإصداره الأول. أنا أعرف أنه طولت بهذا الفيديو أصدقائي وحكيت هواي، لكن حبيت أوضح لكم التفاصيل كاملة الخاصة بهذا التطبيق، تمام. بالنسبة لإغلاق حسابات التليجرام وملحقاته، عند الضغط عليه أصدقائي راح تنفتح هذا القائمة هنا عايف بها أنا كل الشروحات اللي قدمتها أنا سابقا الخاصة بإغلاق الحسابات، إغلاق القنوات، وإغلاق البوتات والمجموعات المخالفة داخل منصة التليجرام. إذا قاعد تلاحظون إغلاق قنوات التليجرام الإباحية أصدقائي موجودة هذا علامة السهم بجانب الاسم. هذه علامة السهم أصدقائي معناه أنه الصفحة هذه مثل ما قاعد تلاحظون تقدرون تحركوها بشكل أفقي. شلون يعني؟ نرجع هنا سنوضح لكم أكثر. هذا هنا إغلاق الصفحة مال، هذا هنا الشروحات الخاصة بإزالة القنوات والبوتات الداعمة للإرهاب، وإغلاق حسابات التليجرام المنتحلة للشخصية مالتك، إغلاق قنوات التليجرام المخالفة، تمام. شنو يعني هذا علامة السهم اللي أنا شرحتها؟ نروح مثلا على سبيل المثال على قنوات بوتات ومجموعات التليجرام. إذا رجعنا عليها أصدقائي هذا علامة السهم، وين ما تلقون هذا السهم أصدقائي مثل ما قاعد تلاحظونه بصف بوتات الخدمات العامة، هذا السهم معناه مباشرة أسفله تقدرون تصفحون المحتوى أصدقائي بشكل أفقي. مثل ما قاعد تلاحظون أنا حاليا أقدر أتنقل بالبوتات بشكل أفقي، هنا القنوات كذلك بشكل أفقي، هنا المجموعات كذلك بشكل أفقي أصدقائي، هنا بالنسبة للمجموعات الداعمة للتليجرام كذلك بشكل أفقي. لذلك هذه علامة السهم، وين ما تلقوها داخل التطبيق معناها المحتوى تقدرون تصفحونه بشكل أفقي. فبعد الصفحة هذه أصدقائي هي هنا عندنا المواقع الخاصة بنا، عندنا موقع مستر جوكر الموقع الخاص بنا العربي، وكذلك موقع جوكيرو اللي هو الموقع بالمحتوى الإنجليزي، تمام. تقدرون تصفحونه بشكل مباشر داخل هذه التطبيق. أما بالنسبة للصفحة اللي بعدها أصدقائي هي حسابات الدعم الفني والتطوع، ضفت بها كل حسابات وطرق التواصل ويا الدعم الفني مال التليجرام والدعم التطوعي. بالنسبة للأرقام الوهمية أصدقائي هنا عايف بها شروحات عن طريقة حصول أرقام وهمية خاصة بتفعيل حساباتكم بالتليجرام ومواقع التواصل الاجتماعي. وهنا رقم الايدي، شلون تقدر تطلع رقم الايدي الخاص بحسابك بالتليجرام، وشلون نقدر نبحث عن الحسابات باستخدام رقم الايدي. وهاي هنا أصدقائي هي الأسئلة والأجوبة مال التليجرام، الأسئلة الشائعة والأسئلة المتقدمة بالتليجرام، وكذلك إرشادات الأمان الخاصة بالمطورين داخل منصة التليجرام، تمام أصدقائي. فهذا التطبيق مثل ما قلت لكم حالة تطوير مستمرة، وراح أضيف به بعد شغلات أكثر وأكثر من الموجودة حاليا. فقبل ما أنهي الفيديو أصدقائي كل الروابط اللي يحتاجوها مال التحميل مال هذا التطبيق موجودة بأول رابط وثاني رابط في صندوق الوصف، وكذلك رابط بقناتي على التليجرام على شكل ملف APK. كل الروابط اللي يحتاجوها موجودة في صندوق الوصف. فلذلك أصدقائي لحد هنا راح ينتهي شرحنا لهذا اليوم. دمتم بخير، في أمان الله.